علاش le sel rose ديال l'Himalaya غالي بزاف؟ كنلقاوه في وسائل التواصل الاجتماعي وكيتعتبر اسطوره، وكنلقاوه في المحلات ديال bio باثمنه خياليه. sachet صغير كيدير 50 درهم. اجي ولا كانت غير شي نصبه هادي؟ اولا ما كيجيش من الهيمالايا، كاين في واحد المنجم بعيد في الباكستان، كاين في 300 متر ديال العمق في بحر قديم، وكتوفر فيه 600 مليون طن ديال الملحه. ملحة ما فيها حتى شي حاجة خاصه. بالنسبة للاشهارات والهضره اللي كيقولوا في وسائل التواصل الاجتماعي، ففيه 84% ديال المعادن. في الحقيقة راه فيه 98% ديال الملحة عاديه، وهذاك اللون ديالو جا غير من هذوك les impuretés ديال المعادن اللي كاينين في داك الجبل، اثار ديال l'arsenic، le plomb وحتى l'uranium. لو ان عنده تاثيرات سحريه. حتى هاد الهضرة ما كاينه حتى في شي تراث ديال شي ثقافه. هضره خرجوها غير الناس اللي باغيين يبيعوه وكيقولوا انه قليل وصعيب باش تخرجوا، ولكن هو في الحقيقة موجود وسهل في الاستخراج. زائد ان العمال اللي كيخدموا في المنجم وكيخرجوه كيتخلصوا ب 3 دولار للطن. donc هاد le sel ما هو bio، ما هو écologique، ما هو مسؤول. le sel rose غير منتوج منفوخ بالانستغرام.